Good evening, my students. Primary 6. أهلا بكم طلبة Primary 6. هناخد النهاردة الحلقة الثانية دروس الماس. في الفيرست section اتكلمنا على revision set, how write set by listing, how write set by descriptive, how answer the question about intersection and union and difference. Okay. Today I will talk about number 1, count. Okay. If I draw balls like this, how many balls? 1, 2, 3, 4, 5. Therefore, we will learn set of count number 1, 2, 3, 4, 5, 6 and so on. خدناها قبل كده يا مستر وتعلمناها كتير. 0 doesn't belong count number. وقلنا يا حبايبي count union 0 يعني count plus 0 يعني الكاونت هينضاف له الزيرو equal 0 1 2 3 4 and so on. What is a set? Natural number. Okay, natural number or natural number, whatever. We have been learning before that. اتعلمنا كويس قبل كده حبايبي natural number 0 and more than 0. 0 وأكبر من الزيرو دي بنسميها natural number. I'm sorry, 0, 1, 2, 500, 9,000, 1 million. All these numbers are named natural number. أهم حاجة ميبقاش فيها decimal أو fraction. الديسيمال أو fraction doesn't belong natural. Okay. طب يا حبايبي لو أنا عندي هنا البحر C وعملت هنا stairs سلالم وقلت 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 اعتبرت ان السي ده 0 هو البحر 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5. ايه يا مستر؟ طب في 1 up و 1 down 2 up 2 down 3 up 3 down 4 up 4 down. قال لك النمبرز اللي فوق الزيرو هنسميها بوزيتيف بلس يعني بلس 1 بزود 1 بلس 2 أو بوزيتيف 1 بوزيتيف 2 بوزيتيف 3 بوزيتيف 4. والنمبرز أندر زيرو هنسميها نيجاتيف اللي هي ماينس يعني ناقص نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 نيجاتيف 3 نيجاتيف 4 نيجاتيف 5 and so on. لسه يا مستر قصة البوزيتيف والنيجاتيف it's so hard صعبة شوية. تعالى يا حبيبي أقول لك حاجة تانية. لو أنا عندي two persons haven't any money يعني زيرو. two persons معهمش فلوس خالص. البوي ده راح لبتاع السوبر ماركت رغم إن معهوش فلوس. اشترى حاجة ب3 باوند. قال طب هو معهوش فلوس ماني هيشتري ازاي يا مستر؟ هيقول للراجل انا مديون لك ب 3 باوند.
والشخص ده برضو معهوش ماني، اشترى حاجة ب3 باوند، يعني مديون للراجل البقال ب3 باوند. تاني يوم الراجل ده قبض 5 باوند. الله، ال5 هيرجع 3 للراجل البقال، يعني 5 ماينس 3. تيجي نعمل نمبر لاين. يا مستر دي سهلة، معلش خدني على قد عقلي. 0 1 2 3 4 5 اهو 5 اهي 5 ماينس 3 يعني هيرجع 3 1 2 3. يبقى البوي ده معاه دلوقتي كام؟ 2 باوند. فدي بسميها بوزيتيف 2، يعني معاه 2. يعني لو جاله ماني هيعملوا بلس 2، هيزودوا على 2. طب البوي التاني قبض 1 باوند، فهو معدي في الشارع نادى عليه الراجل قال له هات ال3 باوند بتاعتي. فقال له معلش خد 1 باوند النهارده، خد 1 باوند بس. 0 1 2 3 4 بصوا كده معايا، خد 1 باوند بس النهارده. الله، طب باوند 1 باوند لسه وهو كان عليه 3، يبقى ناقص له كام؟ يبقى 1 ماينس 3. طب ازاي 1 ماينس 3؟ اهي 1 ارجع 3 1 2 3. ال2 بقى اللي ورا الزيرو دي يا حبايبي بنسميها نيجاتيف 2. هو معهوش 2 في جيبه، هو مديون ب 2. يبقى عشان افرق بين الفيرست 2 والسكند 2، بين ال2 الاولانيه وال2 الثانيه، اخترعت ساين اسمها بوزيتيف نيجاتيف. بوزيتيف يعني اب، يعني معاه بوزيتيف 2 يبقى معاه 2. نيجاتيف 2 زي ماينس 2. هو ده البوزيتيف والنيجاتيف يا حبايبي. يبقى انا فهمت حاجه يا مستر سامي. ادي الزيرو يا حبايبي اهو. لو مشيت رايت الجزء ده بسميه بوزيتيف بلس، بوزيتيف 1 بوزيتيف 2 بوزيتيف 3 بوزيتيف 4 and so on. البارت ده بسميه نيجاتيف، نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 نيجاتيف 3 نيجاتيف 4 نيجاتيف 5 and so on. تعالوا بقى ناخد الموضوع من اوله كده. انا عندي يا حبايبي الكاونت 1 2 3 4 and so on. الكاونت نمبر بس اقدر اسميها بوزيتيف انتجر نمبر اللي انا برمز لها بزد بوزيتيف. اوكي، وعندي يا مستر نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 نيجاتيف 3 نيجاتيف 4 بسميها يا مستر سامح نيجاتيف انتجر نمبرز، اللي هي نمبرز اندر زيرو، تحت الزيرو، بختارها بذات نيجاتيف. وعندي كمان سيت اوف زيرو، فلو عندي يا مستر زد بوزيتيف يونيون زيرو يعني بلس يونيون ذات نيجاتيف. تعالوا كده يا حبايبي، الزيرو in the middle is that positive right 1 2 3 4 and so on. نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 نيجاتيف 3 and so on. ايه الست دي يا مستر؟ قال لك دي يا حبيبي set of integer numbers اللي هي يا مستر بنسميها Z. اوكي يا مستر سامح، يبقى مين الزيت يا حبايبي؟ الزد هي set of integer numbers. اوكي، zero in the middle
1 2 3 4 and so on. -1 -2 -3 -4 and so on. اوكي نسميها زد. جميل خالص يا حبايبي. الزد دي اتكونت من ايه؟ من زد بوزيتيف يونيون 0 يونيون زد نيجاتيف. طب استنى يا كبير، مش الزد بوزيتيف هي الكاونت؟ مظبوط يا مستر. يبقى ممكن we can cancel z positive and write count. ممكن اكتب مكانها count. count union 0 union z negative. طب ما يا حبيبي الكاونت union 0 هي الناتشورال، يعني ممكن اشيل الاكسبريشن ده كله واكتب ناتشورال. ناتشورال union z negative. شوف الزد بتتعامل بكذا خلطة. z positive union 0 union z negative. count union 0 union z negative. natural union z negative. تعالوا بقى نمسك set of integer numbers ونفصصها. number 1 infinite set، يعني set ملهاش نهاية. yes. number 2 proper fraction or decimal fraction doesn't belong z. يعني لو عندي 2 over 3 وعندي هنا z أقول doesn't belong. لو عندي 0.9 وقال لي z أقول له doesn't belong. جميل خالص يا حبايبي. تعالوا نشوف حاجة تانية برضه في properties of integer numbers. لما يجي المستر سامح يقول لي smallest positive integer number. ركز حاجة إن قال لك smallest positive integer numbers، أصغر نمبر في الانتجر، بس مين؟ البوزيتيف، يعني ماليش دعوة ولا بالنيجاتيف ولا بالزيرو. آدي البوزيتيف 1 2 3 4 5 and so on. يا ترى مين السمولست بوزيتيف انتجر نمبرز؟ مفيش غيره 1. اوكي. طب لما يقول لي greatest negative integer number is dots. بصوا النيجاتيف بحب اعملها كده stairs، سلالم. -1 -2 -3 -4 -5 -6 and so on. مين البيجست؟ أعلى واحد فوق -1. كمان أنا عندي -1 بيجست -6. يا حبايبي -1 يعني أنا خسرت 1، لكن -6 أنا خسرت 6. لا، لما أخسر 1 أكتر ولما أخسر 6 لا، أخسر 1 مش مشكلة. أوكي؟ نيجي بقى بيقول لي dots is non-positive or non-negative. يعني نمبر لا هو بوزيتيف ولا هو نيجاتيف. مين يا مستر؟ مفيش غيره، زيرو. اوكي يا حبايبي، نشوف اكزامبل كمان.
لما يجي المستر ويقول لي z equal dots union dots union dots z equal dots union dots union dots z equal dots union dots. أنا عارف الزد دي عبارة عن ميكس خلطة. الزيرو in the middle z positive union zero union z negative. طب حاجة تانية، ما هي الزد بوزيتيف يا مستر؟ الزد بوزيتيف هي الكاونت، يبقى ممكن أقول كاونت يونيون زيرو يونيون زد نيجاتيف. طب ما كاونت يونيون زيرو هي الناتشورال، يعني دي كلها على بعض ناتشورال، فراح منزل الزد نيجاتيف. جميل جدا جدا يا حبايبي. نشوف كمان question، نشوف بيقول لنا ايه. greatest non positive integer number. ركز معايا، دايما خلي الست قدامك، خلي الاليمنتس قدامك اهو. ادي زيرو كده 1 2 3، وادي نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 نيجاتيف 3. عايز الباشا خلي دايما الليستنج كده قدامك. بيقول لي جريتست نون بوزيتيف. كلمة نون يعني كانسل، يعني كانسل البوزيتيف. يعني عايز نمبر بيج بس ما يكونش نون بوزيتيف، يعني مش من البوزيتيف. طب مين في دول بيج؟ انا عندي في الجريتست نيجاتيف نيجاتيف 1، بس هو مش عايز زو. بس مين اكبر من النيجاتيف 1؟ لا الزيرو. طب مستر الزيرو هنا مش نيجاتيف. ما هو ما طلبش نيجاتيف، هو قال لك نمبر ما يكونش بوزيتيف. زي ما يطلع بقى، طلع مين البيج؟ زيرو. طب بصوا هنا يا حبايبي، جه قال لك smallest non negative integer number. ادي زيرو اهو 1 2 3 نيجاتيف 1 نيجاتيف 2 نيجاتيف 3. نون يعني كانسل، نون نيجاتيف شيل النيجاتيف اهو. عايز اصغر نمبر مش نيجاتيف. بالبلدي كده بعد ما شلت دول، مين في الحلوين دول السمول اخينا؟ الزيرو. اوكي جميل جدا يا حبايبي. اوكي تعالوا بقى نشوف حاجة تانية. بيقول لي use belong not belong subset or not subset. 3 z positive negative 5 z negative 9 z negative 9 z positive. طب نحل دول. انا عندي يا حبايبي هنا element على طول belong من غير ما تفكر. هل ال3 ده موجود في الزد بوزيتيف؟ ال3 ما قدامهوش ساين هنا، ما هو تمام ما قدامهوش هنا ساين يعني يقصد بيه بوزيتيف، يبقى موجود. هنا element belong نيجاتيف 5 وذات نيجاتيف. مش الزد دي نيجاتيف والنمبر ده نيجاتيف، النيجاتيف موجود في نيجاتيف زد. ده element belong. طب الزد دي consist all numbers بوزيتيف اوكي، نيجاتيف اوكي، زيرو اوكي. طب ده بوزيتيف بوزيتيف اوكي، لو كان برضو نيجاتيف برضو اوكي belong، لو كان زيرو برضو belong. هنا element belong. هل النيجاتيف 9 موجود في الزد بوزيتيف؟ ناخد بالنا هنا زد بوزيتيف، لكن هنا نمبر نيجاتيف. النيجاتيف مش من ضمن عيلة البوزيتيف، ده طبعا عيلة النيجاتيف، يبقى not belong.
جميل جدا. نشوف اكزامبل كمان. بيقول لي مستر 9 over 2 z 8 over 4 z 2 negative 2 negative 3 z negative 5 negative 8 9 z بوزيتيف. ده element عشان مفيش بريسز. تمام، مفيش بريسز على طول بيلونج. يا ريت نعمل ده ديفايد ده حتى على الكالكوليتر. 9 ديفايد 2 كان مش محتاج كالكوليتر. 4.5. خد بالك بقى. كمان يا حبايبي في بوينت. كمان في بوينت. احنا قلت قبل كده البوينت doesn't belong z، مش موجود في الزد، يبقى على طول not belong. 8 over 4 ده element يبقى belong. هتقولي ده fraction يبقى not belong. لا يا عسل، اعمل الاول الديفايد وشوف هيبقى fraction زي ما هو ولا هيتغير يبقى هو النمبر. هعمل 8 divide 4 2. لا ال 2 كده هو النمبر موجود في الزد. بريسز تبقى سبست. ال 2 موجودة في الزد، النيجاتيف 2 موجودة في الزد، النيجاتيف 3 موجودة في الزد، يبقى سبست زي ما هي. بريسز يبقى سبست. نيجاتيف 5 بص من أولها نيجاتيف بوزيتيف أهو. حتى لو ال 9 موجودة في الزد بوزيتيف والنيجاتيف 8 لا مش موجود. لو ديجيت واحد مش موجود خلاص بوظ كل مثلا. أيام سوري، هنا بريسس يبقى سبست. أنا آسف معلش. النيجاتيف 5 هل موجود في الزد بوزيتيف؟ أهو من أولها. طب بص برضو المسألة دي يا حبايبي. كمال بريسس يبقى سبست. ال5 موجود في الزد بوزيتيف لأنه بوزيتيف لغاية هنا مظبوط. ال9 موجود في الزد بوزيتيف ليه؟ لأنه بوزيتيف لغاية هنا مظبوط. هنا نيجاتيف 3. النيجاتيف ما ينفعش يكون موجود في البوزيتيف. أهو الديجيت ده بوظ لي المسألة. طب لو جه قال لي فاي وزد، قلنا الفاي subset from any set. Thank you my students. I have finished this part. خلصت البارت ده. إن شاء الله أشوفكم في تكملة الانتجر numbers في السكشن نمبر 3 السكشن اللي جاي إن شاء الله. Thank you again my students. Goodbye and good luck.